مواقع أخبارية سعودية تداولت خلال الأيام اللي فاتت خبر غريب بتعرض فيه مليارديرة سعودية دفع 1,330,000 دولار للشخص اللي يوافق يتزوجها. مش كذا وبس، هذه كمان حطت شروط معينة قبل الزواج منه، وطلبت من اللي موافق على شروطها إنه يكتب رقم هاتفه لكي تتواصل معه. كل شروط المليارديرة السعودية للزواج بتتعرفوا عليها في التقرير هذا، فتابعونا. إحصائية صادرة عن الهيئة العامة للإحصاء السعودية كشفت إن متوسط العمر في الزواج الأول للسعوديات هو 21 سنة، وإن عدد الفتيات اللي اتجوزوا في عمر 15 سنة وصل لأكثر من 200,000 فتاة، وهذا في مختلف مناطق البلاد خلال الفترة اللي فاتت. الإحصائية ذكرت كمان إن مفهوم العنوسة المستخدم في عملية المسح في السنة اللي فاتت يقصد به الفتاة اللي بلغت سن معين وأصبح بعدها احتمال زواجها ضعيف جدا. وإن 97.2% من الأناث السعوديات اتجوزوا في أعمار 32 سنة أو أقل، وإن كمان 2.8% فقط منهم اللي اتجوزوا في أعمار بتزيد عن 32 سنة. عشان كذا ممكن اعتبار سن 32 سنة هو سن العنوسة بالنسبة للسعودية. مكة المكرمة سجلت أكثر حالات زواج الفتيات في سن 15 سنة ب58,000 فتاة، ثم منطقة الرياض ب54,000 فتاة، في حين جاءت المنطقة الشرقية في المرتبة الثالثة ب46,000 فتاة، بعدها منطقة عسير ب20,000 فتاة، واحتلت كمان المدينة المنورة المرتبة الخامسة ب15,000 فتاة. هذا في الوقت اللي عرضت فيه سيدة أعمال سعودية استعدادها للزواج المسيار، وكمان بتدفع للعريس الجديد مبلغ 330,000 دولار، ولكن بشروط منها، وهو إنه يقيم في منزلها، وإنه يوافق كمان على شروطها التانية اللي بتقول عليها للشخص اللي اختارته للزواج منها. المليارديرة السعودية بتبلغ من العمر 35 سنة، كمان بتقيم في جدة غرب المملكة. وطلبت من اللي يريد إنه يتقدم لها إنه يبعت لها رسالة عن طريق الفاكس أو البريد الإلكتروني، ويكتب فيها رقم هاتفه الشخصي وعمره لكي تتصل به في حالة لو وافقت عليه. السيدة السعودية قالت في تصريحات صحفية بأنها بتفكر في الزواج في الوقت الحالي، وكانت متزوجة من 3 سنين، وسبب طلاقها إن زوجها الأول كان طمعان في فلوسها، ولكن هذا الوقت لن يهمها إن زوجها في المستقبل يكون طمعان في فلوسها أو لا، لكن اللي يهمها هذا الوقت إنه يقدر العشرة الزوجية ويمنحها كمان كل واجباتها. لكن شروطها اللي طلبتها رفضها كتير من السعوديين، خصوصاً إن الزواج بيكون زواج مسيار اللي بيعقد فيه الرجل زواجه على امرأة بعقد شرعي مستوفي الشروط، لكن كمان المرأة بتتنازل فيه عن بعض حقوقها الشرعية زي الشقة والنفقة. انتشر النوع هذا من الزواج في بعض الدول العربية لأسباب كثيرة، ومنها كمان ارتفاع نسبة العنوسة بين النساء.